أبراهام كام مدري كران كاب هزبخا تفليخا وصع نبت أنا زرئية كام مدري مدركا عندما بسم أب وول ومنفس قدوس أهدو أملاك أمين بزقات أمام من قدقات مدري بوحدو شحن شدوشتا ميتن سبات كماتون كلو لعلي سلست شحن 400 سبات دما قدقات بتصحوا مالو سلام እግዚአብሔር مساكم يكون كبرات تقتاتلتي منفساوي نا يوتيوب channel مدركن أنا كما يكنيكم أبزل لكمو فتصوم نا يقويتانان أملاخنان مدحانينان يسوس كريستوس سلام نا يدينا قدس دنجل مريم أمالادنت مساكم يكون بعلت إسران تجعتن نا يزيحيزنا يوزلنا ورحي أب تايلاند ميانمارن زقات أما حيال من قدقات مدري هيوت بزحات زوسد فتسامي رئينا نيرنا أبتز تزرقح مسلي بزحات هنساتات كعنو تزرقياتات كفحارو أشحات سبات كمزابلو كرأن كالو بتي حدقا مخنيات كا لعلي حدا شح سبات هيوتهم كسينو خيلو مالو أبنايلو ميمة دبنا مبار بزعبات زقات ما حدقا ننقدقات مدري بخمي خصت نحناخ انتاي كنقبرا لنا زبليك خون سناي مكتتال زي اننقسقسلو مدري بتريتو صنوع مريت كمسل يخيليو اب تحتيو جن بزوح وشتاو حيلي ناب استفلالي حدقا زختل منقسقاسات اللو منقدقات مريت كا او وشتي قصلاتات مدري بزفتر حيالن هندبتاون منقسقاسات يفتر نابنت حدا انبا بزخونه دقاو حيلي تدفيو كاب حدا بوتا ناب كال بوتا كنقسقاسا يكلن بوشتاوي منقسقاسات بزفتر منقدقات مدرجن اب حصير غزي كعنو يخل كلا أبنت من قدقات مدري زخصتلو بعتا ماغما وي إساتا غومرايو أب تحت مريت زلو إسات فنكيلو نام مدر مسكن فله رئدا مريت وي من قدقات مدري خصت أزي عينت من قدقات مريت ما بقسي زخونة زحايا لمعبل استفترلو ما بقول وي فلفل بوتا دما ماكل نقطة من قدقات مدري بهال كم ماكل نقطة رئدا مدري إنا رحقة أبزركب بوتا خا حيل معبل من قدقات مدري إنا نكي خيد سعبينون بؤمتن إنا قدلي يخيد بحفش شهر أنكالوغن من قدقات مدري أبقات مريت يخون أب هيوت دك سوات زلو علوا عزيو لعليو كساب حجي أب عالمنا بمأكاني كابزتا مزقبة من قدقات مدري شمون تنت بتجعات تخوينو أب هاقر جابان أم مقابيت كلتا شحن سلستن عمة مرس تخستيو أبزي إرتراويانن إثيوبياويانن ببزحي زنبرلو تايلاند زقات أمام من قدقات مدري عقنو شوعات ماغنيتيد كوينو هيوتا شحات بليعلو كساب حجون كتر موتات إنا وسخي خيد أمو أب قزي من قدقات مدري انتاي نقبر أقدمنا كم زقالتنايو من قدقات مدري بزتفلالي أوشت مدري بزفتر حيل زخصاتيو بين ساعات بيناي معالتي كمتز كم زخيلون زفلت يلن سلزي كدما حدقا وحج كيمتز من قد وحج تركم زبهال أب قزي حدقا كتقمنا زخولو مساري حتات بخيلاتات سمويا زتنقرنا أب قزانا كنقمت يقبانا أب قزي حدقا أوشت بيت تتسانيحنا خا كاب كبت نقرات كاب مستيات وي بيترو بحفشا وديقو حدقا كبصحلنا كاب زخل نقرات كنرحق يقبا أب دقا وزينا وي مكينا نزورنا مسن نسانحكا كاب عبيت هنساتات كاب أقرب وي ناي مسمر إلكتريك عندتات كاب دلدلن وحز زيكونا بوتاتاتن وزينا نفسنا نا وحس بوتا كان معقوب نمكر أزي كنبلن كلناغن إجزيابير أملاخ أب كلو من قصاصاتنا كحلونا ناتو قدس فقاديهون كمي يايكوبا ملختو أم عرف 4 فقد 14 نسخاتكم نتتصباح زخونكوا أي تفلتونيكم هيواتكم انتايا نغرب قزية رأيو دحار زبنن هفايكم يبلنا أزي مالت كم كريستيان لعلو خلو كان حاسبو زقبانا نقر صباح انتاي كم زخون سلزين فلت بخلو دلوات كويننا كنبر مالتيو كمي حدقا وي كمزن ريون نسمعون زلنا أسكا فتسامي كرن كلنا
መልእኽቲ ምዃኑ ከነስተውዕል ይግባአና እዩ። ነገሩ ግን ክቐብር ዝኸደ ዝመውት ኣይመስሎን ዝብል ምስል ኣቦታትና ንዓና ዝተመሰለ ኮይኑ ይስምዓኒ። ሉቃስ ወንጌል ኣብ ምዕራፍ 13:3 እንተ ዘይተነሳሕኩምሲ ኩላትኩም ድማ ከምኦም ክትጠፉ ኢኹም ይብል። እዚ ቃልከ እንታይ ማለት እዩ? ሞት ናይ ስጋ እንተ ብሓደጋ እንተ ብሕማም ወይ ባህርያዊ ኩነት ሓደ መዓልቲ ዘይተርፍ ነገር እዩ። ኩልና መወቲ ኢና። ቅዱስ ሉቃስ ዝነግረና ዘሎ መልእኽቲ ግን ሞት ናይ ነፍሲ ከይረኽበና ብንስሓ ተዳሊና ክንጸንሕ እዩ። ልክዕ ከምቲ ብስጋ ምእንቲ ክንነብር ካብ ዝኾነ ሓደጋ ንጥንቀቕ፣ ጽባሕ ንጎ ድማ ኣብ ሰማያት ምስ ቅዱሳን ህያዋን ኮይንና ክንነብር ሎሚ ክንዳሎ ይግባአና። ቀዳማይ ብንስሓ ንዳሎ። ኣምላኽ ይቕረ ክብለልና ካብ በደልና ክንጽሕና ንነሳሕ። ካልኣይ ኩሉ ግዜ ብጸሎት ምስ ኣምላኽ ንራኸብ። ሓያል ዝኾነ ምሕዝነት ምስ ክርስቶስ ይሃልወና። ሳልሳይ ክርስቶስ ከም ዝመሃረና ኸዓ ኩሉ ግዜ ብፍቕሪ ንንበር። መመንጨውቲ ፍቕሪ ደኣ እምበር ናይ ጽልእ ሰባት ኣይንኹን። ምስ ጎረቤትና፣ ምስ ብጻይና፣ ምስ ሓውና ሓፍትና ብፍቕሪ ንንበር። ኣብ መወዳእታ ኸዓ ኣብ ጐይታ ንእመን። እዚ ከይመጸኒ ኢልና ብፍርሒ ክንውሓት ዘይኮነ ኣምላኽ ኩሉ ነገራት ኣብ ኢዱ ምዃኑ ንሱ ኩሉ ከም ዝቈጻጸር ንእመን። ክቡራት ተኸታተልቲ፣ እዚ ኣጋጢሙ ዘሎ ምንቅጥቃጥ ምድሪ እምበኣር ነቶም ተሪፍና ዘለና ናይ ተንስኡ መልእኽቲ እዩ። ከምቲ ክበሃለና ዝጸንሐ ኸዓ ነቲ ኣብ ስጋና ክመጸና ዝኽእል ሓደጋ ክንከላኸል ጥራሕ ዘይኮነ ንነፍስና ክረኽባ ካብ ዝኽእል ሞት ክንጥንቀቕን ክንዳሎን ይግባአና። ከም ክርስቲያን ኩሉ ግዜ ብእምነት ክንነብር፣ ንዝመጸ ኩሉ ኸዓ በቲ ክርስቶስ ዝበና ሓይሊ ከም እንሰግሮ ኣሚንና ክንጓዓዝ ምስትውዓሉ ይሃበና። በዚ ሓደጋ ንዝተጐድኡ ኣምላኽ ዕረፍቲ ነፍሲ ይሃቦም። ኩልና ኸዓ ኣብ ጸሎትና ንዘክሮም። እዋናዊ መሃሪ መደባት ምድረ ከነኣን ኣብ ግዚኡ ክበጽሓና ቤተሰብ ንኹን። ስለ ኩሉ ነገር እግዚኣብሔር ይኽበር ይመስገን። ክብርና ኣምላኽ ሰላም